j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic. هاد la vidéo غتكون la première vidéo ديال هاد la saison 2020-2021. Elle sera spéciale Ligue 1. Donc غادي نعطيك les pronostics غير ديال les matchs Ligue 1. اختار شي واحد 4 matchs غنعطيكم واحد la petite analyse ديالهم و les 4 pronostics probables فيهم. Donc صافي بدات la saison. رجعوا لي ليغ، رجعوا لي شامبيونا، و حتى حنا غادي نرجعوا مع الخدمة و لي برونوستيك. بون لا بروميير جورني ديال لا ليغ 1 كاين لو ماتش ديال بوردو كونتر الاولمبيك ليوني اليوم الجمعة، وانا لا فيديو لا كنقادها اليوم الجمعة هادي 4:30، دونك ما يكونش الوقت فينا تشوفوها. دوكو غنعطيكم لي ماتش ديال السبت والحد. بور سامدي غنعطيكم هاد لو ماتش ديال سانت اتيان كونتر ستراسبورغ. سانت اتيان كونتر ستراسبورغ، لعبوا بيناتهم لي فاس ا فاس 27 ماتش، 7 فيكتوار بور سانت اتيان و 9 فيكتوار بور ستراسبورغ، 4 ا دوميسيل و 7 ا دوميسيل بور ستراسبورغ، و بيان سور à l'extérieur 3 فيكتوار ديال سانت اتيان و 2 فيكتوار بور ستراسبورغ. حنا هادشي ما عندنا ما نديرو به حيت مغنعطيكم شي ريزولطا فينال. تو سامبلومون غنعطيكم الاوفر 1.5 بوت، دونك بلوس دو 1.5 بوت. ديجا سانت اتيان لعبوا وربحوا البروميير ماتش ديالهم. باغ كونتر ستراسبورغ لعبوا 2 ماتش خسروهم بجوج، دونك هما مع الاخرين في الكلاسمون. بور ستراسبورغ سي اون ايكيب اوفونسيف اللي كتماركي بزاف. سانت اتيان قادة تماركي، دونك بلوس دو 1.5 بوت il est très logique. وحتى في لي فاس ا فاس نورمالمون با مال دو فوت طلع بلوس 1.5 بوت بين هاد لي دو زيكيب. هانتوما كيما غادي تشوفو لي ديرني فاس ا فاس اغلبية في لا ليغ 1 تيطلعو بلوس دو 1.5 بوت. بيان سور ستراسبورغ انا با اون توب فورم، كيما قلت لكم خسرات 2 ماتش، يعني اش بغيت تماركي اش بغيت تربح هاد لو ماتش هذا. و سانت اتيان بيان سور حتى هي اش بغيت تربح، دونك بجوجهم يقدو يماركيو. بور لو دوزيام ماتش المهم دابا نعطيكم لي شوا حتى الاخر وعاد نعطيكم لا سيليكسيون في البيت 365. لو دوزيام ماتش هو ديجون كونتر بريست. ديجون كونتر بريست يعني ان ماتش ديال الاخرين، واخا يلاه بدا لو شامبيونا، واخا يلاه بداو 2 ماتش، ولكن بجوجهم هما لي ديرني ديال الكلاسمون. دونك بريست و ديجون هما الاخرين لعبوا 2 ماتش خسروا 2 ماتش، تماركات عليهم بريست تماركات عليها 7 بوت ماركاو 2 بوت، و ديجون تماركات عليها 5 بوت و ماركاو 1 بوت. ديجون خسروا كونتر اونجي و خسروا كونتر ليون، و بريست خسروا كونتر مارسي 3-2 و كونتر نيم 4-0. بهاد لو ماتش هذا غنعطي ان برونوستيك شويه صعيب، حيت كيما شفتو لو نيفو متقارب، و نورمالمون ولي بوك ميكر عاطين ديجون فافوري، ولكن انا تفرجت في لي ماتش ديالهم بجوج. تفرجت في بريست كونتر مارسي، لعبوا ان جو مزيان، لعبوا كانوا نورمالمون ما يخسروش داك لو ماتش، دونك كنعطي ان بتيت افونتاج بور بريست، ونعطي فيه لو دوبل شونس ديالهم ديال بريست. il est coté à 1,53 je pense. المهم حتى الاخر ونشوف. Pour le troisième match, Nîmes contre Rennes. Nîmes contre Rennes. كيما كتشوفوا في هاد الديبيو دو سيزون كاين بزاف ديال لي زابسون، سوا بلي بليسور سوا بالكوفيد، لي جوار اللي كي سون ايتي تيستي بوزيتيف. دونك كاين با مال دابسونس، يعني لي زيكيب ماشي او كومبلي، ولكن حنايا اون في افيك، يعني كنلعبو بهادشي اللي عندنا. بوغ غين عندهم 2 كارطون روج، بوي و تيري خداوهم في لو دانيو ماتش. لو كلاسمون غين هي الرابعة، لعبو 2 ماتش تعادلو واحد و ربحو واحد. بور نيم لعبو 2 ماتش ربحو واحد و خسرو واحد. دونك بور لي فاس ا فاس كاين ان بتيت افونتاج بالنسبة لغين، يعني غين عندها ان بتيت افونتاج. دونك هاد لو ماتش هدا نمشيو على لا لوجيك. بيان سور غين عندها اون تري بيل ايكيب، عندهم ان افيكتيف مزيان، كامافينغا، عندهم دي جوار
يقدروا يديروا لا ديفيرونس. دونك ضرو نوبات ديال غان، يعني غان تربح. الا تعادلوا رومبورسي، هذا هو لو ميور برونوستيك في هذا الماتش هذا. وبيان سور لو كاتريام ماتش شويه صعيب بين موناكو و نونت، يعني دو زيكيب اللي مزيانين. هانتوما تخوازيام كونتر لو سيزيام، بجوجهم مازال مخسرو حتى شي ماتش، يعني عندهم لو ميم بيلون، اون فيكتوار ان ماتش نول. موناكو تعادلات مع غانس وربحو ميتز، و نونت تعادلو مع بوردو وخسرو وربحو نيم. دونك 4 بوان 4 بوان. لي دو زيكيب عندهم ان بون افيكتيف، يعني عندهم فريقين مزيانين. هاد الماتش هدا يتلعب على دي بشي ديتاي، ميقد يمشي كاع حتى الماتش نول، ولكن انا نعطي لافونتاج لموناكو. بيان سور موناكو دارو دي ريكروتمون هاد الصيف هذا، جابو دو نوفو جوار، يعني عندهم واحد لو بروجي، واحد لو ميني بروجي. ليفيكتيف ديالهم ها هو كيما كتشوفو: جيل مارتينز، عندهم وسام بن يدر، عندهم غولوفين، عندهم لو كونت، عندهم سيدي بي، عندهم اغيلار، عندهم جوكيتيتش. المهم عندهم ان افيكتيف صويون، عندهم دي جوار مزيانين. دونك انا نعطي ان بتي لافونتاج لموناكو. و بيان سور موناكو درو نوبات، سورتو كو سي لو دوزيام ماتش ا دوميسيل عندهم، خاصهم يربحوه حيت البروميير ماتش كاع ما ربحوه. دونك درو نوبات حتى هو بان ليا سي ان بون شوا، يعني موناكو تربح رومبورسي سي ماتش نول. دونك دابا نمشيو نشوفو لي كوت. دونك سانت اتيان ستراسبورغ، ها هو اوفر 1.5 بوت كوت 1.44. دوبل شونس ديال بريست كوت 1.53. درونوبيت ديال غان كوت 1.57. و درونوبيت ديال موناكو كوت 1.40. يعني هادو هما لي 4 شوا بوسيبل، ولا هادو هما لي شوا اللي بانو ليا لوجيك ومزيانين. يقدروا يدخلوا كاملين، يقدروا ما يدخلوش كاملين. دونك نتوما اختاروا ان او دو ماتش اللي بانوا لكم فيابل، وبيان سور لعبوهم. وكاين ان سانكيام برونوستيك، هو اللي حطيت في لو ماتش ديال باريس سان جيرمان كونتر لولمبيك مارسيل. هذاك حطيت ليه اون فيديو بوحدو، اون فيديو سبيسيال، عطيت فيه اون كوت توتال ديال 40. اللي مازال ما تفرجش في ديك لا فيديو يدخل يتفرج، راه هي الاخرى. دونك هذيك هو لو سانكيام ماتش ديال لا ليغ 1. نبداو شويه بشويه، نبداو نشدو لو ريتم مع لي زيكيب، نبداو نشدو لو ريتم مع لي شامبيونا، نبداو نشوفو لو جو كي داير. وبيان سور جورني مورا جورني ما غيكون غير لو بينيفيس ان شاء الله. جيسبر لا فامي انكم تفرجوا ليا لا فيديو مع ماكسيموم دو لايك، ماكسيموم دو كومونتير. و بيان سور راكم ماكش تعرفوا غير بور لا موتيفاسيون و بور لو سوتيان. يلا لا فامي، فورس ا نو، on se retrouve une nouvelle vidéo ان شاء الله.